لو حكمت النساء الأرض لن يكون هناك حروب، لكننا سنجد الكثير من الدول التي لا تتكلم مع بعضها. عبارة لطالما سمعناها تتردد على مسامعنا بين الحين والآخر، ولكن ربما لا يعرف الكثير منا بأن هناك حروبا طاحنة دارت رحاها وكانت سببا في سفك دماء الكثير كان وراءها النساء. ليطرح السؤال نفسه: ماذا لو حكمت النساء العالم؟ هل ستنتهي الحروب وينعم العالم بالسلام؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية عن أشهر الحروب التي قامت بسبب النساء، مجيبين على السؤال الذي يشغل بال الكثيرين: هل ستكون هناك فرص سلام أكبر تحت حكم الذكور أم الإناث؟ ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. يعتقد البعض أن السلام سيعم العالم وستختفي الحروب في حالة تولي النساء السلطة، بينما يرى آخرون أن الوضع قد يزداد سوءاً إذا ما تقلدت النساء زمام الحكم في بلد ما. ومع هذا الصراع الدائر بين الطرفين، جاءت دراسة نشرت في واشنطن بوست للباحثة أبيجيل بوست، والتي تقول بأن وجود المزيد من السيدات في الهيئات التشريعية يزيد من إقرار السياسات السلمية. لكن بالنظر إلى الدول التي تقودها سيدات، نجد أنها تخوض نزاعات أكثر عنفاً، مبررة ذلك بأن النساء اللاتي في السلطة غالباً ما يعوضن الضعف الذي ينعتن به من خلال التصرف بعدوانية أكبر. وبالعودة إلى التاريخ نجد أن هناك ما يؤيد تلك الدراسة، إذ إن الملكات أكثر شراسة من الملوك خلال الحروب، بل إن الحروب التي خاضتها الملكات كانت أكثر بنسبة 39% من تلك التي خاضها الملوك، كما أن هناك الكثير من الحروب التي دارت رحاها بسبب النساء. إليكم 5 من أبرز الحروب التي دارت رحاها بسبب النساء. حرب طروادا، واحدة من أشهر الحروب في التاريخ، والتي خلدها الشاعر الإغريقي هوميروس في رائعته الإلياذة. وقد اندلعت تلك الحرب بين عام 1260 قبل الميلاد و 1180 قبل الميلاد كما يعتقد البعض. أما عن سبب اندلاع تلك الحروب، فهو أن الأمير باريس قد أغوى زوجة ملك إسبارتا مينيلوس وتدعى هيلانا، والتي هربت معه في النهاية إلى طروادا، فثار الإغريق لشرفهم، واندلعت حرب ضروس استمرت 10 سنوات كاملة راح ضحيتها عشرات الآلاف، حتى استطاع الإغريق هزيمة أهل طروادا من خلال خدعة ماكرة، إذ قاموا بصنع حصان خشبي ضخم ووضعوه خارج بوابات طروادا كهدية استسلام لأهل طروادا. وما لبث أن قام أهل طروادا بفتح أبواب المدينة وسحب الحصان إلى الداخل، دون أن يعلموا أن الحصان مليء بالمحاربين اليونانيين الذين تسللوا ليلا خارج الحصان واستطاعوا فتح أبواب السور لدخول جيوش الإغريق ثم إسقاط طروادا. روما والقتال من أجل نساء السابين. الإمبراطورية الرومانية التي حكمت العالم القديم لفترة طويلة من الزمن قامت بالأساس على الحب. الأمر غريب، أليس كذلك؟ إذ كيف يمكن لإمبراطورية عظمى قامت بالأساس على الحروب أن تكون بدايتها بالحب؟ حسناً، إليك القصة الأغرب. في قصتنا هذه أوشكت حرب طاحنة على القيام كان سببها النساء، ولكن في لحظات ما قبل الاصطدام بين الفريقين حدث ما غير مجرى الأحداث في ذلك اليوم. إليكم قصة ما حدث. في حوالي عام 750 قبل الميلاد قام رومولوس والعديد من أتباعه الذكور بتأسيس مدينة روما، لكن بسبب النقص الكبير في أعداد النساء أصيب رومولوس بالحيرة، إذ كيف يمكن بناء حضارة قوامها الرجال فقط؟ ومع إدراكه بأنه لن تقوم للمدينة قائمة بدون جلب زوجات لرجاله ليشكلوا عائلات، قام رومولوس بنشر الدعاية في المدن القريبة، يعلن فيها أن روما مليئة برجال أصحاء ومتعافين ومستعدين للزواج، لكن جيرانهم رفضوا تزويجهم بناتهم. وهنا لجأ الرومان لخدعة ماكرة، فأعلنوا بين جيرانهم عن مهرجان ضخم سيقام بروما، وأرسلوا الدعوات إلى سكان المدن القريبة. وبالفعل حضر الكثيرون من قبيلة السابين لمشاهدة العروض، وعندما أشار رومولوس إلى جنوده
انقضوا ليختطفوا النساء العازبات من بين أهاليهم مما أصاب الناس بالرعب، ففر الرجال وزوجاتهم هاربين، وأعلن الرومان أن نساء الصابين المختطفات أصبحن زوجاتهم، الأمر الذي أغضب قبيلة الصابين، فتجمعت وأقسمت على تحرير بناتها المختطفات، وأعدت لذلك جيشا زحف نحو روما. وكان الرومان المدججون بالسلاح مستعدين للدفاع عن زوجاتهم الجدد، وهنا اندفعت نساء الصابين المختطفات اللواتي وقعن في حب الرومان ليقفوا بين الجيشين بين آبائهم وأزواجهم الجدد، وكان الطرفان صادقين بحبهم، فألقوا بالأسلحة وتصالحوا دون وفيات في ذلك اليوم، لتنتهي تلك الحرب دون إراقة قطرة واحدة من الدماء. حرب البسوس واحدة من أشهر الحروب في تاريخ العرب، خلال الحقبة التاريخية المعروفة لدينا بالجاهلية، وقد اندلعت بين قبيلتي تغلب وبكر، ودامت 40 عاما كاملة، لا لشيء يستدعي ذلك، بل بسبب مقتل ناقة. ذلك أن سيدة مسنة تنتمي إلى قبيلة بكر تدعى البسوس قد ذهبت لزيارة ابنة أختها جليلة، ومعها ابن شقيقها جساس بن مرة، وكانت جليلة متزوجة من كليب بن ربيعة زعيم قبيلة بني تغلب. وعندما وصلت البسوس إلى منزل ابنة أختها تركت ناقتها ترعى في المكان، الأمر الذي أغضب كليبا لأنها كانت ترعى في حماه دون إذن منه، فرماها بسهم فقتلها دون أن يدرك أنه بهذا الفعل الطائش سيتسبب في حرب دموية راح ضحيتها الكثير من الناس على مدار 4 عقود كاملة، وسيكون قتله ذاك هو فتيل اشتعالها. جن جنون البسوس عندما علمت بمقتل ناقتها، فاستنجدت بابن شقيقتها جساس الذي استبد به الغضب بدوره، وذهب إلى ابن عمه وزوج أخته الجليلة كليب معاتبا له على فعلته، إلا أن هذا الأخير استهزأ به وأدار له ظهره ولم يلتفت لمحادثته، فما كان من جساس إلا أن طعنه بظهره وأرداه صريعا. ولما بلغ الخبر الزير سالم شقيق كليب أقسم أن يثأر لأخيه، فاندلعت حرب ضروس بين أبناء العمومة لمدة 40 عاما كاملة، حتى قتل جساس على يد الجرو بن كليب. فتح عمورية. لطالما كان الشرف ورد الكرامة من أهم أسباب الحروب في التاريخ، لا سيما عند المسلمين، تماما كما حدث في فتح عمورية، فقد تعرضت جارية تدعى شراط العلوية للإهانة على يد قوات الإمبراطور ثيوفيلوس، ويقال أنها امرأة هاشمية أسرها الروم، فصرخت مستنجدة بالخليفة العباسي المستعصم بالله ومعتصماه. وبعد أيام جاء رجل إلى الخليفة العباسي المعتصم وقال له: يا أمير المؤمنين، كنت بعمورية، وجارية من أحسن النساء سيرة قد لطمها واحد من كفار العجم في وجهها، فنادت المرأة: ومعتصماه، فقال الأعجمي: وما يقدر عليه المعتصم، وزاد في ضربها. وما إن علم الخليفة بالخبر حتى قال: لبيك أيتها الجارية، لبيك، هذا المعتصم بالله أجابك. لبيك يا أختاه. وعلى الفور أعلن الحرب على الروم، وجهز جيشا لم يجهزه خليفة قبله، مكون من 500,000 جندي فيه 12,000 فارسا، وسأل قادته أي بلاد الروم أحسن وأمنع، فقيل له: عمورية، لم يعرض لها أحد منذ كان الإسلام، وهي أشرف عندهم من القسطنطينية، ففتحها في 6 من رمضان عام 223 للهجرة. وأتى المعتصم بالعبد الذي لطم الجارية هو وسيده، وجعلهما عبدين لها، وأعطاها جميع ماله، وتم أسر حاكم المدينة ويدعى مناطس وثيق إلى المعتصم. كما أن توفيل ملك البيزنطيين حزن حزنا شديدا بسبب سقوط مسقط رأسه، ومرض مرضا شديدا، وتوفي بعد ذلك ب3 سنوات قبل أن يبلغ 30 من عمره. احتلال قبرص. حرب أخرى قامت بسبب النساء، وذلك أن ملك إنجلترا الشهير ريتشارد قلب الأسد قد خرج بأسطوله من ماسينا متوجها إلى عكا في أبريل عام 1191 للميلاد، وفي الطريق تعرض الأسطول إلى عاصفة قوية أدت إلى تفريقه، وقد جنح قارب شقيقته التي تدعى جوانا ومعها خطيبته برنجاريا إلى الساحل الجنوبي لجزيرة قبرص، ليتفاجأ الناجون من الحادث بأمر الحاكم إسحاق كومنينوس بأسرهم.
عندما علم ريتشارد قلب الأسد بما جرى لأخته وخطيبته، ذهب بأسطوله إلى ميناء ليماسول في قبرص في الأول من مايو عام 1291 طالبا من إسحاق إطلاق سراح جميع الأسرى، لكن إسحاق رفض طلبه، الأمر الذي أغضب ريتشارد، وما لبث أن انضم إليه الأمراء في حربه ضد قبرص، لينجح ريتشارد قلب الأسد في الاستيلاء على قبرص بحلول شهر يونيو. نأمل أن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.